السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في هذا العرض الخاص بعروض رأس السنة الشوكولات. هنا العلبة الثمن ديالها 70 درهم، وهنا هاد التشكيلة هادي الثمن ديالها 100 درهم. هذا العرض خاص ب5 دجنبر 2023. كاين العروض ديال رأس السنة الشوكولات، كاين مواد تجميل وكاين حتى مواد غذائيه. هنا هاد التشكيلة هذه الثمن ديالها 76 درهم، وهاد التشكيلة كذلك الثمن ديالها 100 درهم، شوكولاتة سوداء بالحليب. وكاين تشكيلات مختلفة اللي ديما كتقدمها بيم في هاد الشهر هذا. وهنا البنات هاد التشكيلة هذه الثمن ديالها 30 درهم، وهاد التشكيلة كذلك الثمن ديالها 50 درهم. المهم كاين اشكال مختلفة، وكاين المكياج وكاين المواد الغذائية وكاين حتى مواد التنظيف. وكاين هاد التشكيلة كذلك اللي الثمن ديالها 100 درهم. غزاله هاد التشكيلة هادي، فيها شكيلات مختلفة كيف تتبان لكم العلبة في الصورة. وكاين كذلك التشكيلة هذه الثمن ديالها 25 درهم، حلوة مغطاة بالشوكولاته هذه محبوبه الاطفال، الثمن ديالها 22 درهم. التشكيلة كذلك ديال الشوكولاتة اللي الثمن ديالها 35 درهم. متنوعة هذه زوينة. كاينه كذلك التشكيلة هذه اللي الثمن ديالها حتى هي 25 درهم. هذا العرض هذا برعوا وليداتكم الاصدقاء ديالكم والمقربين لكم ومحبين الشوكولاتة. علاش ما نشريوش راسنا، ماشي بالضرورة الاحباب والاصدقاء. وكاين هاد الحلاوة هادي اللي الثمن ديالها 22 درهم، رافايلو الثمن ديالها 40 درهم، 15 ال pièce فيها 150 غرام. كاين هاد التشكيلة محشوه بالشوكولاته اللي الثمن ديالها 70 درهم. وكاين كذلك هاد الحلوة اللي الثمن ديالها 10 ديال الدراهم. وكاين هاد التشكيلة حتى هي كرات ديال الشوكولاتة الثمن ديالهم 70 درهم. كاين 4 ديال الانواع. كاينه كذلك هاد التشكيلة اللي الثمن ديالها 50 درهم، الكتلة ولا هذا الوزن ديالها 195 غرام. كاينه كذلك هاد التشكيلة حتى هي منوعة، الثمن ديالها 100 درهم. وهنا كذلك دائما تشكيله الشوكولاتة الثمن ديالها هنا 70 درهم. وهاد التشكيلة كذلك الثمن ديالها 50 درهم. كاين هاد الطلاء للاظافر الثمن ديالو 25 درهم. كاينه هاد المجموعة ديال الفوطه الصحية اللي الثمن ديالها 23 درهم. كاين هاد القفازات الغذائية اللي الثمن ديالهم 45 درهم، كاين الازرق وكاين الاسود. كاين هاد منظف الاواني جوج 22 درهم، كل واحد فيه اطرو ربع. وكاين كذلك هاد المنظف سائل للملابس الثمن ديالو 46 درهم، 3 اطرو. وهاد العلبة ديال المناديل الثمن ديالها 13 درهم، فيها 85 pièces. وهنا هاد الورق الصحي اللي الثمن ديالو 40 درهم، 24 pièces. كاين هاد القلم ديال الشفاه اللي الثمن ديالو 45 درهم. وكاين هاد اللوحة ديال الجفون اللي الثمن ديالها 60 درهم. كاين هاد العسل هذا اللي الثمن ديالو 29 درهم، فيه رابعه. وهاد الجبنة المذابه اللي الثمن ديالها 12 درهم، فيها 8 ديال القطع. وهنا هاد البودره ديال الوجه الثمن ديالها 60 درهم، 3 ديال les références اللي فيها. هاد مزيل العرق الثمن ديالو 35 درهم، كاين في جوج ديال الانواع. وكاين هاد الحليب بالفواكه اللي الثمن ديالو 8 ديال الدراهم، 330 مليلتر. كذلك هاد الحليب النباتي اللي الثمن ديالو 25 درهم يطرو. كنشكركم على المشاهدة ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.